تطبيق النهاردة هنتكلم عليه هو تطبيق مؤثرات صوتية. كان طلب مني أعمل فيديو على تطبيق مؤثرات صوتية للمونتاج، فإن شاء الله أنا جايلكم بتطبيق مؤثرات صوتية للمونتاج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيديو النهاردة يا شباب هنتكلم على تطبيق من خلاله تقدر تعمل مؤثرات صوتية على الفيديو بتاعك، مؤثرات تقدر من خلالها تغير الصوت في الفيديو، مؤثرات مختلفة. ان شاء الله نتعرف على التطبيق. اول حاجة نبدأ نحمل التطبيق من متجر بلاي. هنكتب في البحث مغير الصوت، هيظهر لنا تاني اختيار اللي هو مغير الصوت والمؤثرات الصوتية. هنضغط عليه. طبعا عندك اللي بيستخدموا التطبيق ده حوالي 10 مليون مستخدم، فهو كده تطبيق يعتمد عليه وتطبيق كويس. مادام العدد ده بيستخدمه يبقى حاجة كويسة. طبعا تطبيق مجاني. بعد ما تحمل التطبيق وتثبته على الهاتف عندك هتفتح التطبيق. طبعا بتديله صلاحيات. انا مثبت التطبيق عندي، فبتديله الصلاحيات اللي هو عايزها. بعد كده حابب اسجل الصوت اللي انا هعمله للفيديو، مثلا اضغط على تسجيل الصوت وابدأ ادوس سجل. طبعا مش هينفع اسجل يا شباب عشان انا مشغل التطبيق بتاع مسجل الشاشة، فمش هينفع اشغل تطبيقين مسجل مع بعضهم. فكل اللي انا اعمله يا شباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ده الصوت اللي انا كنت مسجله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله. ده الصوت اللي انا كنت مسجله قبل كده. فطبعا انا ما ينفعش اسجل وانا بسجل مسجل الشاشة، ما ينفعش اسجل الحاجة مرتين. فده الصوت اللي انا كنت مسجله قبل كده. بعد ما نسجل الصوت بيديني اختيارات كتيرة لمؤثرات الصوت. هبدأ اشغل لكم مؤثر، وحسب الحاجة اللي انتوا بتعجبكم تبدأوا تضغطوا حفظ على المؤثر اللي انتوا عايزينه. فمثلا الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المؤثر اللي بعده حاجة اسمها كاريوكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المؤثر اللي بعده صوت فتاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ندخل على المؤثر اللي بعديه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا الصوت ده يجيب سلام. بسم بسم الله. الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا في مؤثرات كتير يا شباب. المؤثر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد ما الجودة بضغط موافق. كده بالنسبة لي الفيديو اتحفظ عندي في الملفات عندي على الهاتف. وبكده يكون فيديو النهاردة خلص شباب. فيديو المؤثرات الصوتية للمونتاج. يا ريت في اخر الفيديو لو عجبكم الفيديو يا ريت تدومونا بلايك للفيديو، تنزل تشترك في القناة وتفعل الجرس للكل عشان يوصلك كل فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.